في كوريا الجنوبية قبل 70 سنة ما كان عندهم أوركسترا تذكر، ولا تاريخ موسيقي كلاسيكي، ولا أسماء على المسارح الكبيرة. لكن اليوم افتح برنامج أي مسابقة كمان عالمية في نيويورك، في برلين، في لندن، وبتحصل اسم كوري في القائمة دايما. شلون تحول بلد طالع من الحرب إلى مصنع للمواهب الموسيقية الكلاسيكية؟ الجواب مو معهد ولا ميزانية حكومية، الجواب امرأة واحدة اسمها كيم نام يون، درست في جوليارد في نيويورك، واحدة من أعظم مدارس الموسيقى في التاريخ. مستقبلها كان مرسوم، عازفة كمان عالمية، مسارح، تصفيق، إمبراطورية ذاهبة، لكنها طالعت وراها وشافت ديرتها تحاول تبني روحها من الركام، وقررت إنها ما تعزف داخل إمبراطورية ذاهبة، بل تبني إمبراطوريتها هي من الصفر. التاريخ دائما يثبت لنا ان اعظم التغييرات ما يسويها الشخص اللي يوقف تحت الاضواء، بل يسويها الشخص اللي في الظل. في امريكا المدرب العود كاس تاماتو ما شال حزام بطولة العالم للملاكمة، لكنه اخذ طفل ضايع من الشارع وزرع فيه اسلوب قتالي مرعب، ومات قبل لا يشوف هالطفل يصير الاسطورة مايك تايسون. لكن كل ضربة يطقها تايسون كانت صدى لمدربه. وفي فرنسا ناديا بولينجيه ما كتبت أشهر سيمفونيات القرن العشرين، لكنها درست العباقرة اللي كتبوها، ودرست كوينسي جونز منتج أعظم أعمال مايكل جاكسون. إذا سمعت موسيقى أمريكية اليوم فأنت قاعد تسمع صدى ناديا، وهالشي بالضبط اللي سوته كيم نام يون في كوريا. رجعت ديرتها بدأت تزرع، ساهمت في تأسيس مدرسة الفنون الوطنية الكورية، كانت معلمة شديدة، 8 ساعات تدريب في اليوم، تعيد المقطوعة مئات المرات، مو بس عشان النوتة تكون صح، بل عشان الإحساس يكون حقيقي. لكنها في نفس الوقت تسأل طلبتها كليتو زين، كانت تصنع أوادم مو آلات تعزف، وكانت دائما تقول لهم ما تحتاجون تطلعون من ديرتكم عشان تصيرون الأفضل في العالم. واليوم طالع أكبر أوركسترات العالم من برلين لنيويورك بتحصل طلبتها في الكراسي الأمامية، سولويست عالميين وقادة أوركسترا. في سنة 2014 يوم حفلة تقاعدها صار شي ما انكتب في النوتة الموسيقية، أكثر من 100 عازف كمان من طلبتها خشوا آلاتهم في الكواليس وبين كراسي الكورال، وفي لحظة الوداع كسروا الصمت وعزفوا فجأة مفاجأة لمعلمتهم. أغنية فرانك سيناترا الشهيرة ماي واي، المعلمة الشديدة اللي كانت ترعبهم التفتت للجمهور، طلعت منديلها وبكت بحرقة. ليش هالأغنية بالذات؟ لأن كيم نام يون اختارت طريقها. يوم كان الطريق سهل ومفتوح اختارت الدرب الأصعب. ولما توفت كيم نام يون في سنة 2023 رجع فيديو هالمفاجأة ينتشر في كل مكان، والغريب إن أغلب الناس في العالم ما يعرفون اسمها. لكن هل هالشي يهم؟ يوم تقعد في قاعة موسيقية وتسمع عازف كوري يهزك من الداخل، انت ما قاعد تسمع يد واحدة، انت قاعد تسمع سنين طويلة من التدريب. الأجساد تروح والأصوات تسكت، لكن الصدى يتم. وبعض البشر ما يغيرون العالم بأصواتهم، يغيرونه بالأصوات اللي يخلونها وراهم. وهالصدى هو الخط الخفي. مو كل إرث ينكتب في الكتب، أعظم إرث هو اللي ينعزف بدون لا ينذكر اسمه.